السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب किस तरह पढ़ेंगे? नरमी से। ذلك الكتاب لا ريب فيه، لا ريب فيه، فيه هدى للمتقين، هدى للمتقين، للمتقين. تا है या तो है? تا. للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، للمتقين، للمتقين. قي قي للمتقين नहीं है, क्या है? للمتقين. الذين الذين ذي ऊंची आवाज से ذي الذين يؤمنون بالغيب، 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 غيب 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 بالغيب. ये बेल है या बिल है? बिल. الذين يؤمنون بالغيب، बिल या बिल? बिल. بالغيب ويقيمون الصلاة، ويقيمون الصلاة، ويقيمون الصلاة، ويقيمون الصلاة. ومما رزقناهم رزقناهم
ينفقون ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون والذين يؤمنون इसको यू नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। والذين يؤمنون بما أنزل إليك والذين يؤمنون بما أنزل إليك يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك फिर से وما أنزل من قبلك एक आवाज में والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون यू है या यो है यू यू وبالآخرة هم يوقنون
وبالآخرة وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون هم المفلحون ليه के सामने आनी चाहिए ठीक है هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك